السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم عبد الله من قناة كويت ديزاينر. شلونكم شباب؟ في هذا الدرس راح نتعلم شيء بسيط وسهل في برنامج السينما 4D، وبالتحديد في خاصية الموجراف، وعندنا الساوند افكتر. الساوند افكتر فكرتها بشكل مبسط هي انك تحط موسيقى معينة او ويف معين ايا يكن في المقطع اللي انت قاعد تصممه، في الشغل اللي انت قاعد تصممه، فبالتالي يعطيك نوع من الحركة الاهتزاز المعتاد عليها، مثل الويف او التردد او الهرتز. خلونا نشوف النموذج من العمل. مثل ما انتم شفتوا عملية اهتزاز تصير مبنية على مقطع الويف اللي موجود في التصميم. طبعا الشكل راح يكون يعني مبدئيا راح اخليه بهالطريقة. انا ممكن لو تلاحظون لحظة راح يكون كذي. أه راح اشرح لكم انا فكرة التصميم، لكن الابداعات في هالفكرة جدا واسعة وكثيرة. مو شرط ان انا اتقيد في حركة معينة. في مثلا لاحظ انا عندي الاهتزاز بشكل مستقيم، ممكن اخليه دائري، ممكن اخليه يعني نوع من الدوران واهتزاز وانواع كثيرة. خلونا نشوف الفكرة شلون وان شاء الله خير. نفتح عمل جديد. اول شيء راح ننزل كيوب. هذا الكيوب من الزر او النقط الموجودة على الاحداثية ممكن نصغر على حسب احتياجنا. راح اخلي انا هني يعني بشكل منتظم، راح اخليه 40 في 40. سوري 40 هني. اوكي، الطول ما يفرق معانا. الحين راح احدد الموجراف، بعدين كلونر، واسحب الكيوب تحت الكلونر. احدد كلونر واختار المود يكون لينير، واختار هني البوزيشن الاكس راح اخليها مثلا 60. راح اخلي البوزيشن الواي 0 عشان يكون بخط مستقيم. راح اكرر الكاونت على حسب احتياجي. خلينا نخليه 25. اوكي، ممكن اضيج المسافة شوي، اخليها 55. الحين بعد ما نحدد الكلونر اوبجكت، بعد نوقف على الكلونر اوبجكت ونروح على الموجراف افكتر ساوند افكتر او الساوند. عشان نتاكد ان الساوند افكتر ركب على الكلونر اوبجكت، ممكن نروح على الكلونر اوبجكت حق الافكتر، تلاقي ان الساوند موجود هني. في حالة اذا ما كان موجود الساوند هني، ممكن ان نسحب الساوند ونرميه في الافكتر الخاص في الكلونر. نرجع حق الساوند، نحدد الساوند نفسه، نروح حق الافكتر. في عندي هني خانة خاصة حق الساوند فايل اللي هي ملف الويف او ملف الموسيقى اللي تبي تحطها. في نقطة مهمة جدا هني لازم اشرحها. اغلب الناس لما تحط مقطع مثلا موسيقى او مقطع ويف معين، هذا المقطع احتمال ما يشتغل، مع العلم انها مسوية نفس الاعدادات اللي انا سويتها، لكن ما راح يشتغل معاها الويف. في مشكلة في برنامج سينما 4D. اول شيء خلونا نشوف الصورة هذه انا جهزتها. هذا هني شرح بسيط عن موضوع شنو الصيغة المعينة اللي تستفيد منها في هالمشروع، واللي بالفعل راح يشتغل معاك ان شاء الله الصوت. في برنامج سينما 4D خاصية الساوند افكتر يتعامل مع صيغة معينة وهي صيغة الويف، وهي على حسب علمي ان الصيغة الوحيدة اللي يقبلها برنامج السينما 4D. طبعا صيغة الويف WAV في له مجموعة من البيت ريت. البت ريت هذه مثل ما يقولون درجة الويف نفسها. طبعا في من 8 بت الى 100 وشيء تقريبا بت. اذا انت استخدمت صيغة WAV ويكون المقطع 32 بت، ما راح يشتغل معاك. راح يركب، لكن لما تدوس بلاي عشان تشغل المقطع ما راح تسمع الصوت. لما تستخدم ال 24 بت، وهو جيد من اي ناحية؟ ان خط التردد اللي انا رسمته هني، اذا استخدمت نظام ال 24 بت راح تلاقي ان الاهتزاز يوصل لهذه المنطقة فقط، قليل ما راح يهتز عندك في المنطقة الاخيرة، وبالتالي راح تلاقي ان في فقرة ناقصة هني. ليش مو راضي يعني يهتز معاك؟ نوع ال 16 بت وهي الافضل، بحيث انك اذا استخدمتها راح تلاقي ان الاهتزاز راح يصير على كل المكعبات الموجودة هني. هذا الاهتزاز راح يكون تدريجي من الاقوى الى الاضعف. يعني هذه المنطقة تعتبر هي المنطقة الاولى، فراح تلاقي فيها نوع من الاهتزاز القوي، وبعدين يتدرج اقل واقل واقل الى ان تختفي. فمن رأيي الشخصي هو 16 بت هو الافضل.
طيب السؤال شلون نستخرج مقطع صوتي يعطينا 16 بت او ال 24 بت؟ بسيطة، في برنامج السوني فيجاس. في برنامج سوني فيجاس تقدر تحط مقطع موسيقى او مقطع اي شيء انت تحتاجه، وبالتالي لما تسوي له عملية رندر راح نختار صيغة ال WAV، ومن خصائصها راح نختار 16 بت او 24 بت. راح اشرح لكم فيديو ان شاء الله سريع عن طريقة اخراج الرندر في برنامج السوني فيجاس. قبل ما اسكر الصورة بس عندي هنا صيغة الام بي 3. صيغة الام بي 3 انا معي ما اشتغلت. حاولت اني اجرب الام بي 3 يعني بانواع متكررة او بانواع متغيرة من البت، لكن ما اشتغل معي. فلقيت ان الافضل هو الويف، اما الام بي 3 فما اشتغل معي. اذا اشتغل عندكم خير وبركة. خلونا نشوف الحين السوني فيجاس وشلون راح اسوي عملية الويف. طبعا انا مجهز هنا صوت الاذان للشيخ مشاري العفاسي. لما انزل المقطع اوقف على هذه الخانة، احدد هذا الفريم واضغط ديليت عشان امسح الصورة ويظل عندي فقط مقطع الصوت. بعدين راح اسوي له عملية رندر من هذا الزر، واروح هني اختار بالسيف از تايب يكون WAV. طبعا يمكن تختلف عندك الشاشة هني او العرض، لان انا قاعد استخدم اصدار قديم اللي هو سوني فيجاس اصدار التاسع. حتى لو استخدمت اصدار 11 ما في مشكلة، نفس الفكرة. راح نختار هني الويف WAV، وبعدين نروح حق زر الكاستم ونروح نغير هني البت ديبث او البت. راح نختار 16 او 24 بت. انا راح احدد 16 واقول له اوكي ونسوي له عملية الرندر، وبعدين راح نسحبه في برنامج سينما 4 دي. رجعنا الحين حق برنامج سينما 4 دي. الحين راح نسحب مقطع الويف اللي احنا استخرجناه من برنامج السوني فيجاس بصيغة ال WAV نوع 16 بت او نوع 24 بت. راح اوقف على الساوند، وراح اروح هني على الساوند فايل. في عندي زر هنا لازم يبين، اذا ما بين ممكن اسحب الشاشة شوي. راح اضغط هني على هذا الزر واختار اللي انا جهزت. انا جهزت قبل مقطعين، اللي هو صوت الاذان طبعا 16 بت، وعندي 24 بت. راح استخدم الحين ال 24 بت مبدئيا واقول له اوكي. الاهتزاز اللي صار عندي هني جدا خفيف وبالتالي متساوي، وخط الزمن قصير. طبعا خط الزمن يعتمد على طول مقطع الويف اللي انت جهزته. انا راح اكتب هني 4600 فريم. طبعا 4600 فريم هو مدة مقطع الويف اللي عندي انا الخاص حق الاذان. فطبعا راح يكون اصغر على حسب احتياجك، اذا انت استخدمت مقطع اصغر او اطول على حسب احتياجك. بالساوند نفسه في عندي شيء هني اسمه ابلاي مود افكتر. هني هذا الافكتر هذا ابلاي مود. راح اخلي هني ستيب. راح تلاحظ ان اهتزاز راح يكون على نوع معين من الدرجات، وليست كل المكعبات الموجودة عندي. راح اروح الحين في شيء مهم الحين عشان يعطي جمالية اكثر. اروح على البارامتر من الساوند نفسه. البارامتر في عندي شيء هنا اسمه ترانسفورم، في خاصية البوزيشن والسكيل والروتيشن. طبعا ممكن انك هني انت يعني لك مطلق الحرية في استخدام هذه الامور. طبعا تقدر تخلي البوزيشن لو تلاحظ. خلوني اعطي لون مبدئي حق الكيوب عشان يبين معاي. لاحظ اللي صار الحين. في عند البوزيشن تقدر تغير في الاحداثية من ناحية الاكس، وبالتالي التلاعب راح يصير من ناحية البوزيشن. وعندك بعد المنطقة هذه، وعندي احداثية الزد. طبعا لك مطلق الحرية. عندي الروتيشن، لاحظ الدوران راح يدور معاك. اللي انا استخدمته في الدرس راح يكون فقط اللي هو سكيل الموجود هنا. هذا السكيل طبعا نفس الشيء عندك الاحداثية اكس والواي والزد. راح نخلي احداثية الاكس وتلاحظ شلون راح تكون الاندفاع راح يكون من بشكل افقي، وعندك الواي راح يكون بشكل رأسي وهو الافضل، وعندك الزد راح يكون هو الامتن. اوكي. راح نخلي هني الاحداثية الواي راح تكون مثلا 1.5 كافي اعتقد، او خلوه 2. اوكي كذي يعتبر جاهز مثل ما انتم شايفين هني.
ممكن اغير من نوع الشكل الموجود عندي هنا بخط مستقيم، اغيره اشكال ثانية. اروح على الكلونر نفسه واختار في الاوبجكت، واروح على المود واخليه مثلا ريديل دائري، واخليه مثلا البلين يكون على شكل مسطح، اوسع كاونت ازيد، وبالتالي اقدر اقول له بلاي. راح نشوف شلون الطريقة راح تصير. ممكن نوع ثاني وهو الجريد. لاحظ طبعا في امور كثيره في التلاعب، ما راح ازيد في موضوع التلاعب، راح اخليها لكم. لكم مطلق الحريه مثل ما انتم شايفين. في نوع من السكيل والروتيشن والبوزيشن، وعندي الساوند نفسه في له تحريكات معينه، احداثيات الاكس والواي والزد على حسب. انتم لكم الحريه في التلاعب في هذه الازرار، وان شاء الله راح تكتشفون امور احلى واحلى من هالشيء. انا بس عشان الدرس اخليه بهالطريقه. طيب الحين نعطي نوع من الخامة. هذه الخامة هي يعني تكون مقاربة حق موضوع التردد، بحيث انك تلاحظ ان عامة اشكال التردد يكون مثلا كخطوط مثل ما انتم شفتوا. هذا هني راح يكون بدايته باللون الاحمر، وبالنص باللون الاصفر، وبالنهاية يكون باللون الاخضر، وهو تردد عالي وتردد متوسط تردد خفيف. طبعا هذا الشيء راح يكون باضافة خامة للمادة هذه. هذه الخامة راح تكون عبارة عن خاصية موجودة في الموجراف. راح نحدد الكلونر نفسه، ونروح على الموجراف ونختار افكتر ونختار شيدر. راح نروح نحدد على الشيدر، راح نروح على الشيدنج، نختار هني channel يكون color. خلينا نفتح خامة ثانية. هذا الخامة خلاص اشيلها ما احتاجها. راح نفتح خامة ثانية. هذه الخامة مثلا راح يكون هني. نروح حق الكلر، التكستشر نخليها جريدنت، نضغط هنا على هذا المكان او هذه الصورة او هذا التدريج. راح يفتح لنا خصائص خاصة حق التدريج. دبل كليك على هذا الزر يفتح اللون. راح نخليه باللون الاحمر، نقول له اوكي. وفي النهاية هني دبل كليك نقول له اللون الاخضر، نقول له اوكي. راح نضغط على المساحة المتوسطة بينهم تحت هني، مش على الخط تحت. طقة واحدة بس راح تلاقي انه اعطانا زر جديد. دبل كليك عليه، حدد لي لون اصفر عشوائي. اذا تبي لون اصفر حاد ممكن ترفع لفوق. اوكي. نرجع الحين حق الرفلكشن الانعكاس، نحط صح، ونروح على التكشر ونخليه بيرسونال. راح ننزل قيمة او قوة الانعكاس الى مثلا 20 كافي. نقول له اوكي. راح نشيل هذا الخامة ونرميها على الشيدر نفسه. لاحظ شو اللي صار. خلونا نضغط الحين بلاي ونشوف. لاحظ قوة التردد اقل، قوة او ما في تردد عالي هني، جدا ناعم. اوكي. تقدر تتلاعب في هذه الامور هني ايضا بالكلر او بالماتيريال نفسها. تروح حق نروح حق الكلر نفسه، نضغط هني على الصورة. في عندي هني نوع من التايب، وممكن اغير. لاحظ معاي ايش اللي راح يصير الحين. لا سوري، ايوه نغير نخلي بوكس. لاحظ ممكن تخليه مثلا ستار تدريجي عشوائي مثلا. نخليه مثلا سلندر دائري. لاحظ شو اللي صار هني. هذا 3D linear. اوكي. راح اخليه انا مثلا اللي هو 2DU. حاليا يعتبر جاهز، بس في نقطة مهمة لازم اوضحها لكم. انا يعني راح عن بالي شوي. نرجع حق الساوند نفسه. مثل ما انا شرحت لكم اني انا نزلت مقطعين، واحد 24 بت والثاني، لاحظ واحد 24 بت والثاني 16 بت. وقلت لكم ان ال 24 بت يعني، وقلت لكم ان 16 بت هو الافضل، وان 24 بت هو جيد يعني. خلونا نشوف شو السبب. لاحظ هني انا عندي مثلا مثلا خلونا نختار بس فريم يكون فيه نغمة عالية مثل هذه. لاحظ هني
هذا اللي انا حاطه الحين 24 بت، المسافة الخضراء هني لازم يكون يعني اهتزاز خفيف، وبالتالي لما ادوس اي بلاي راح تلاحظ انه ما يكمل باقي الخط. لاحظ الفرق اللي حيصير بين ال 24 بت وال 16 بت. ال 24 بت لو تلاحظ ان الاهتزاز يظل يعني يقل تدريجي الى النهاية، وبالتالي يبقى عندك نوع من المكعبين او 3 مكعبات او 5 مكعبات تقريبا في المنطقة الأخيرة أحيانا ما تتحرك، ولكن أنت تبيها تتحرك يعني عشان شكله يصير مناسب. فلو استخدمت أنا حاليا، لاحظ الحين 24 بت شلون طريقته وين واقف لحد هني. لو استخدم الحين 16 بت، شوف أعطاني بعد المربع الأخير قبل الأخير فيه اهتزاز، وبالتالي أن 16 بت في هذا الإفكتر يعتبر هو الأفضل. لاحظ الاهتزاز وصل للأخير. اوكي، اكمل الدرس بس الحين في النهايه عشان نعطي عمليه رندر. خلينا نشوف شكله راح يكون كذي. خلونا احط لهم انعكاس تحت. راح انزل الفلور، ننزل الفلور هني شوي. هذا الفلور راح نعطيه خامه باللون الاسود العاكس. اوكي، لون اسود ريفلكشن، راح يكون تكستشر بيرسونال. قوة الانعكاس 2، في قوة البيرسونال 2 مثلا او 5 على حسب احتياجك. ونسحب الخامة اللون الاسود ونرميها على الفلور ونشوف عملية الانعكاس شلون صارت. اوكي، يبقى عندي الحين عملية الاخراج او الرندر بشكل نهائي. بهذا الاخراج لازم يكون صوت وصورة. طبعا الاخراج له نوعين او الرندر له نوعين في هذا الموضوع او في هذه العملية. الطريقة الاولى هو انك تستخرج المقطع هذا كله عن طريق صور متكررة نفس ما تعلمنا قبل، وبعدين تدخله على برنامج السوني فيغاس وتحط على مقطع الصوت فوق بعض، راح يتزامن وراح يطلع عندك المقطع صحيح. هذه الطريقة الاولى. الطريقة الثانية هو انك تستخرج المقطع من اليوتيوب جاهز صوت وصورة. شلون الطريقة؟ طبعا لو انك حاليا احنا بالفعل حاطين الساوند على الساوند افكتر ويشتغل، لكن لما تسوي عمليه الرندر ما راح يطلع لك صوت، راح يطلع لك بس صوره. لازم نفهم برنامج السينما 4 دي انه لازم الاخراج يكون احتواء على الصوت بعد. شلون؟ خلونا نشوف. راح نضغط هني على هذه مده، راح نحط نل. هذا النل راح نركب عليه الساوند افكت او الساوند او الصوت الخاص فيه في عمليه المقطع كامل. نروح على الويندوز، نروح تايم لاين نختار، وبعدين راح يفتح لك هذا البوكس. راح نسحب الحين النل ونرميه تحت هني، وبعدين نحدد النل ونختار create add special track sound. نسكر هذا ما نحتاجه الحين. هذا الساوند تلاقي هني مساحة فاضية، راح نختار نفس الصوت اللي احنا استخدمناه، راح نستخدم ال 16 بت. نقول له اوكي. حاليا موجود الصوت على النل وموجود على الساوند افكتر. لو ادوس بلاي راح نسمع. تمام. الحين عملية الإخراج راح نروح على إعدادات الرندر. طبعا نتأكد أن هني يكون على الفيلم أند فيديو، نختار HD 720 29.97 الريت ماله، وبعدين نروح على السيف ونحدد مكان الحفظ ونختار الفورمات يكون صيغة ال AVI، ويكون الأوبشن على الميكروسوفت فيديو 1، ميكروسوفت فيديو 1، ونقول له رندر. راح تلاقي ان الفيديو ان شاء الله راح يستخرج معاك بصيغة AVI ويحتوي على صوت وصورة. اغلب الدروس الموجودة في اليوتيوب نفس هذا الموضوع اللي هو ساوند افكتر، تكلموا عن طريقة تركيب الساوند افكتر والشغل على الساوند افكتر، بس ما تكلموا عن طريقة اخراج الفيديو. والناس راح تواجه مشكلة ان وقت الاخراج راح يكون ناقص بس مجرد صوت. اوكي، طبعا هذه هي الطريقة. مثل ما قلت لكم الطريقتين عندكم، انتم لكم حرية في اختيار الفيديو اللي راح تستخرجونه من هذا التأثير الحين او هذا الرندر. راح يكون حجمه جدا عالي. طبعا الحجم هذا تقدر انك تصغره بحيث انك تسحب الفيديو وترميه داخل برنامج السوني فيغاس، وبعدين تسوي له عملية اخراج مرة ثانية ري رندر، وبالتالي راح تلاقي حجمه اللي كان فظيع راح تلاقي حجمه صغير، وان شاء الله كل شيء راح يكون مناسب لكم. كذي يعتبر الدرس خالص.
هذا كل اللي عندي في هذا الدرس. اتمنى انكم استفدتوا في هذا الدرس، واتمنى انه يكون شيء بسيط وسهل وخفيف. لا تنسون سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت. كان معكم اخوكم عبد الله، شكرا، مع السلامة.